مين منكم شي مرة صار معه شي كتير بشع وحول لشي كتير حلو؟ جد. خليني أخبركم قصتي. مرة كنت راجع على البيت، السيارة اللي حد شردت، أنا عم جرب أهرب منها، صار معي حادث كتير كبير. وتفتحت عيوني، غبرة، دخان، ريحة الإربق المقرفة. أخذتني شوية وقت تستوعب إنه سيارتي غطت على سيارة تانية. نطيت من السيارة تشوف شو صاير، شفت شخص كله دم. بلا ما أفكر دغري رجعت لعنده، طمنت عليه، عملت له الإسعافات الأولية، وهون ارتحت شوي إنه الخبرين قضت على خير وسلامة. برمت حولي وكان بلشت عجقة الصليب الأحمر والجيش والدفاع المدني والعالم عم يتفرجوا. انتبهت إنه كل العالم عم يطلعوا غير محل. رجعت أشوف شو صاير، شفت بس جرين، ايدين، والباقي مهروس تحت سقف السيارة. صدمت، عبقت، ودغري رحت فحصت النبض، ولا شيء. غصيت، دمعت، وقلت لحالي هيك، بتذكر انه حسيت الدنيا كلها نزلت على كتافي وخنقتني. بتذكر قلت لحالي انه معقول كل القصص الحلوين اللي عملوهم بحياتي، من كشافة لصليب احمر لمساعدات خيرية، روحتهم كلهم بثانية؟ ما شفت الا انه الدرك اجوا كربجوني، اخذوني على حبس سكنة الحلو. فت على الحبس ومش طايق حالي، ماني قادر احكي مع حدا، معصب، ما عم تطلع الخبريه من راسي انه معقول انا قتلته للزلمه؟ معقول؟ اول ما وصلت شوف شخص كبير شكله بخوف، قرب لعندي وقال لي روق، عود، طول بالك، هات تنحكي. قعدت مع الشخص يومين، خلينا نشوف الخبريه كلها بطريقه مختلفه، بطريقه ايجابيه. بعد يومين حولونا على الامن العام، كمان حبس بالامن العام. وهونيك انتبهت انه كل الاشخاص اللي كانوا تحت كانوا مثلي، اول مره بيفوتوا على حبس. كله خايف، كله معصب، ما حدا عم يحكي مع حدا. بتذكر جابونا طنجره كبيره فيها رز على دجاج، اعطونا ربطه خبز، لا جابوا كشوك ولا سكاكين ولا صحون. 13 واحد كانوا معي راحوا قاموا شالوا الغطاء، طلعوا بقلب الطنجره، سكروا وقعدوا محلهم. ما بعرف ليش، قمت ولفيت لهم لكلهم ساندويش رز على دجاج. بعرف ما كثير طيبه ساندويش رز على دجاج، بس انه هيك الموجود يعني. من وراء هالساندويش قربنا من بعضنا وتغير الجو بكل الحبس، لدرجه انه تاني نهار فاتوا الدرك علينا فارطين ضحك، لانه شافوني موعيهم بكير وعم بعمل لهم سبار الصبح وعم بينطوا كلهم بقلب الحبس. وكان شي اول مره بيصير بحبس، والدرك مش مصدقين انه منو هالولد اللي عمره 20 سنه مقوم عالم، كل واحد عمل جرم اكبر من الثاني وتيعملوا رياضه. بعد يومين ببلغوني لازم اطلع على رومية، وانا سمعت رومية وسطلت. شو رومية؟ انا رومية؟ هون عرفت انه عن جد معقول اقضي كل حياتي فوق. الجو برومية جو مختلف كليا، جو قرف، جو عييط، عالم عم يضربوا بعضهم، عالم عم بيصبوا لبعضهم. وهون دغري انتبهت انه واحد ما في يكون ضعيف فوق والا ما بيضايقني، لازم يكون قوي هون وهون. النظام برومية كتير قاسي، هلا فيك تاكل، هلا فيك تشرب، هلا فيك تطلع من الأوضة، وهلا فيك تشوف أهلك. وعسيرة الأهل، نحن بالبيت بيي بنعيط له الرجل الحديد، ذا ايرون مان، هيك. كنت دايما أنا وصغير اتخانق معه على موضوع شعراتي، كنت هيك. وقت أول مرة طلع زارني برومية وشاف كيف مراعين لي، بكي. وكانت أول مرة بشوف بيي عم يبكي. صدقوني شعور لا ينوصف. بالرغم من كل هالجو كان في شخص كمان سجين
شغلته بس يفتح ويسكر باب غرفة الزيارات. وكنت كل ما رحت تروح زور أهلي يفتح لي الباب يضحك لهالضحكة الكبيرة ويسألني زيت السؤال كيفنا اليوم؟ شو بيه هيدا ما بفهم. ولأنه ما كنت عارف قد ايه باقي برومية صرت انطم ناطرة بس اروح شوف هالضحكة. هالضحكة اللي اعطتني امل وهالضحكة اللي علمتني انه انا كمان حتى لو برومية لازم اتعلم اتضحك. من وراء هالضحكة صرت كل يوم عشية جرب افتح حديث مع شخص هيك تعبي وقتي. في واحد من الاشخاص بتذكر كثير منيح كان يحب يقرا كتب بالفرنساوي كل كتاب هالقد عن جد. وصرت كل يوم عشية جرب اقنعه انه كمل علمك روح شوف خي بروم على الجامعات الا ما تقدر تلاقي شيء وتخصص ادب فرنسي طالما ما بتحبها. من شي سنه عرفت انه هالشخص طلع من الحبس فات على الجامعه وتخرج ادب فرنسي. هون حسيت حالي عن جد عملت شيء انه حتى لو بحبس واحد فيه يعمل فرق، حتى لو بحبس واحد فيه يغير بحياه شخص، قادرين نغير شيء كثير بشع لشيء كثير حلو. في قصص صغير تعلمتهم برومية. حريه. قد ايه ما بنعرف قيمة هالحريه غير ما نكون مكبلين هيك. قد ايه ما بنعرف قيمة الاهل، قيمة الاخوه، قيمة الاصحاب غير ما نكون لا قادرين نقعد معهم، لا قادرين نطمن عليهم، لا قادرين نقضي وقت معهم. قد ايه ما بنعرف قيمة الكرامة غير ما ننزل وينزلوا الاشخاص اللي بنحبهم قدامنا. قد ايه كلها هون. وبتذكر انه وعدت حالي انه بكره بس اطلع من الحبس بدي الاقي طريقه كمان كل يوم ساعد شخص. وهالنهار اجا وطلعت من الحبس وما كنت اعرف شو هو هيدا الشيء اللي بدي اعمله كرمال اوفي بوعدي. خامس يوم برات الحبس الشخص اللي ظهرني من رومية واللي بيكون جده لهذا الشخص اللي توفى كان عم بيموت وبده دم. انا سمعت دم جمعت كل اصحابي ورحت. انا تبرعت وهن تبرعوا. انا حسيت حالي عملت شيء، اصحابي حسوا حالهم عملوا شيء، والزلمه عاش. وهون قلت هي هيك بدي ساعد كل يوم شخص. كيف؟ بال 2007 فتحت جروب على فيسبوك سميته دوني سان كونتي. صرت اطلب من العالم يسجلوا اسمهم تنتصر فيهم بحال حدا عايز دم. ولقيت تجاوب كثير حلو من الشباب. قد ايه كان في شباب حابين يحطوا من وقتهم ومن طاقتهم ومن حماسهم كرمال يدعموا هالقضيه. وكبرت الخبريه وتحولت من جروب على فيسبوك لجمعيه خيريه مسجله بالدوله اسمها دوني سان كونتي، هدفها تكون صله الوصل بين شباب قادرين يتبرعوا بالدم وعالم العايزين. وعم نعمل هالشيء بس بخلال اكسل شيت وتليفون، واكيد بفضل شباب متطوعين عم بيعطوا من هون ومن هون. واليوم جمعيتنا من بعد 3 سنين صارت مخلصه اكثر من 12,000 حياه. هي قصتي من الحادث لرومية للجمعية. أنا أكيد من وراء هالقصة كل واحد منا في يغير قصص البشعين اللي عم نعيشها كل يوم لقصص كثير حلوين. العالم بيقولوا إنه أنا قتلته لهالشخص، مزبوط، بس أنا بقول غير هيك. هذا الشخص خلص لي حياتي، وأنا من وراه عم كرس وقتي لكل شخص بحاجة لشوية أمل، شوية حب، شوية دم. ميرسي.